مشتاق لكم. okay حبايب قلبي، طبعا مثل ما انكم شايفين غيرت الموقع لانه ما كان عم يمشي حال اني اقدر اصور لكم من هنيك. تعالوا اورجيكم، شوفوا معي الكولوسيو. اورجيكم، شوفوا حبايب قلبي وين نحن هلا. اول شيء من وين كنت عم صور لكم؟ اول شيء كنت عم صور لكم من هون، من هاي النقطة بالضبط محل ما وقع التليفون. هاي الكولوسيو هون، نحن هلا بجنينة الكولوسيو، وفي انا ساكن يعني هون تقريبا من هداك الشارع هيك تدخل دقيقتين بيتي. وهاي الكولوسيو من عجائب الدنيا السبعة. اليوم الفيديو رح يكون من عند الكولوسيو. okay حبايب قلبي، طبعا مثل ما انكم شايفين هلا صرت بغير موقع تماما. okay حبايب قلبي، okay حبايبي، اول شيء خليني اورجيكم الوشم الجديد اللي عملته. شوفوا شوفوا مع الكولوسيو ما احلى. شو رايكم؟ فراشي، ها فراشي، شو هالفراشي هاي؟ بدي اياكم تعرفوا اني انا بفكر فيكم كل يوم، بس بصراحة لانه هلا عم اشتغل شغل تاني كمان غير الوشم، ففي ضغط علي، بس باذن الله راح اعملكم فيديوهات قد ما بقدر وايمت ما بقدر. وهذا الفيديو والله يعني خلصت شغل رايح البيت، قلت بس هيك بدي اعملكم فيديو بس لحتى اسلم عليكم. وهلا بما انه رواق يعني شفت اول شيء كنت عم صور لكم فيديو من تحت، بس عجقة العالم غير شكل. حتى هون بالعادي عجقة كتير كتير، بس هلا حاليا الحديقة راح تسكر، فلهيك قلت بدخل وبعمل لكم فيديو على السريع بس لحتى اسلم عليكم. مشتاق لكم خيرات الله. من هون المنظر احلى شيء. هذا الفيديو هو بس لحتى سلم عليكم، لحتى لكم انا قديش اشتقت لكم، ولحتى ادعيكم كمان لحتى تتابعوني على انستغرام وعلى فيسبوك مشان نقويهم مثل اليوتيوب. تقريبا راح نصير هلا 10,000، اعتبروه هذا الفيديو ل 10,000، وان شاء الله بنصير اكثر بكثير يا رب. لا تواخذوني عم حوص فلوس كثير، بس مشتاق لكم وصار لي زمان ما صورت فيديو. مبسوط كثير اني عم صور لكم فيديو، مبسوط كثير حتى اني عم اورجيكم الكولوسيو. ممكن كمان حتى اعمل لكم فيديوهات ما لها علاقة بالوشم، مثلا عن روما وهيك، بما اني عايش هون بروما بنص روما. بنبسط كثير كثير كل يوم وقت اشوفكم عم تزيدوا، وانا مقصر بحقكم، مقصر عن جد، مقصر بحق جمهور اليوتيوب، بس كل تعليقاتكم عم شوفها وعم حاول رد وقت اللي بقدر، وباذن الله رح اعملكم فيديوهات وقت اللي بقدر. شو بدي لكم كمان؟ ورجوني تعليقاتكم، ورجوني تعليقاتكم لانه هذا الشيء بقويني. انا هلا قاعد عم صور بالجنينه، هلا الجنينة رح تسكر. okay هلا بتشوفوا العالم عم تمر وراي، بس انا عامل حالي مو منتبه لحدا. هي بالعادة الجنينة معباي، بس هلا ما في حدا ابدا بالجنينه. مرقتهم كرمالكم ها. عندي كمان اخبار كتير حلوة لإلكم، لإلي كمان. جبت ماكينة جديدة وراح اعرفكم عليها. ماكينة بدون شرطان، يعني ماكينة على ال wireless على البطارية، وباذن الله راح اشرح لكم عنها. ماكينة كتير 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 حلوة وكتير بيفرق معك بالشغل. لا تنسوا اخواتي تتركوا لي تعليق على هذا الفيديو، ولا تنسوا تضغطوا على زر ال like، واذا ما انكم مشتركين اشتركوا بالقناة. باذن الله اللي جاي احلى من اللي راح. رح صور لكم، حاول صور لكم فيديو ايمت ما بقدر، واي سؤال عندكم اياه بخصوص الوشم، وبما انه عم صور فيديو حد الكولوسيو بخصوص روما كمان فيكم تسالوني بالتعليقات. جوعان كتير، رح اروح على البيت لانه ما بقى اتحمل. ومثل ما قلت لكم هذا الفيديو بس لحتى اسلم عليكم ولحتى لكم اني انا موجود، وباذن الله اللي جاي احلى. واتركوا لي تعليق اذا مشتاقين لي مثل ما انا مشتاق لكم، والله يوفقكم يا رب. احلى جمهور بالعالم، بدنا نخزي الارض بالوشم. وهاي بلشت العالم تيجي تصور وراي مثل ما انكم شايفين، شكلهم صينيين. بتمنى انكم تضلوا بخير وبشوفكم قريبا، ولا تنسوني من تعليقاتكم ومن لايكاتكم. بحبكم كتير، والى اللقاء بالفيديو الجديد.